السلام عليكم. جيسبر كو كامل راكم en bonne forme. معاكم راضية والي طالبة صيدلة سنة خامسة. دونك aujourd'hui je vais vous répondre على واحد لا كيستيون توجور تجيني وتوجور الناس شغل لي زيتوديون يسقسيوني كيفاش راح نستفادوا من لو ستاج نتاعنا دون لا فارماسي. دونك premièrement لازم تعرفوا بلي فوت تعلموا كل شيء، فوت تعلموا شغل اي حاجه تصادفكم في لا فارماسي تتعلموها. مي راح je vais vous concentrer على trois choses. C'est premièrement c'est les médicaments, deuxièmement les choses administratives, troisièmement c'est les ordonnances. Pour les médicaments il faut toujours تدو معاكم لي كور نتاعكم. pourquoi باسكو حنايا كي نقراو بلا كلاسيفيكاسيون القديمه، كاين دي ميديكامون صح ما نلقاوهمش شغل اون الجيري. دونك الفو تديو معاكم لي ميديكامون لي كور تاعكم وتكومباريو لي ميديكامون اللي راهم كاين في الجيري ولينا. دونك هذه الميثود راح تساعدكم بزاف. دوزيام كونساي اسيو انكم تحاولوا توجور تكونوا en contact مع لي بواط. باغ اكزومبل تستفوا لي ميديكامون، باغ اكزومبل تصوروا هذوك لي بواط باسكو تبقاو شايفين صح على لي نون تاعهم. اوسي لازم يكون عندكم ان كارني صغير هكذا ولا كيما تحبوا، صغير ولا كبير. بور موا كارني صغير يجيكم في لا بلوز نتاعكم، في الجيب نتاع لا بلوز تاعكم، تقدروا تكتبوا فيه يعني لي زانفورماسيون اللي ما كنتش فاهمينهم، لي ميديكامون اللي ما عرفتوهمش. وعندكم كاي واحد اخر كبير تكتبوا فيه يعني ابخي ما تديو. باغ اكزومبل سي بون شفتوا بلي عندكم لي زونتيبيوتيك كاين 13 كلاس، حنا قريناهم بلي عندنا 13 كلاس. شفتوا لي ميديكامون اللي راهم بريزون دون لا فارماسي اوسي. حاولوا انكم تكتبوا هذوك لي ميديكامون اللي لقيتوهم تكتبوهم دون لو كاي هذاك، تكتبوا فيه لي دوزاج، تكتبوا فيه لي نون ديبوزي، الاسماء نتاع لي ميديكامون اللي لقيتوهم، لي ديساي. هذا حيساعدكم بزاف. دوزيام دي شوز سي لي شوز ادمينستراتيف، يعني الحوايج الاداريه. بور موا يعني هذه مش راح تدي منكم وقت بزاف باش تعلموهم. نورمال يوريهم لكم برك واحد سي بون تبقاو شايفين عليهم باسكو سون دي شوز ادمينستراتيف. يعني كيفاش راح تستعملوا برنامج الشفاء، كيفاش راح تخدموا لو بوردرو، سون دي شوز ادمينستراتيف ما تخافوش منهم. troisième des choses c'est les ordonnances. les ordonnances الكونساي واش هي؟ انكم تحاولوا انكم توجور تقراوهم باش تتعودوا على هذاك الخط. و اوسي تحاولوا انكم تحكموا باغ اكزومبل اوردونانس وتحاولوا انكم تجيبوا لي ميديكامون تاعها وتحكموا روحكم بوقتك، شغل راهو باسيون ولا راهو يستنى فيكم. دونك هذه راح تساعدكم بزاف انكم تكونوا يعني دربوا روحكم على انكم تبقاو شايفين تتعلموا الخط en même temps تبقاو شايفين على لي ميديكامون. دونك ميرسي.